إذا إلى جميع المشاهدين في العراق الذين ينتظرون تصريح المدرب ماركوس باكيتا، نحن اتصلنا بالمدرب وطلبنا منه أن يكون على الهواء، لكنه اعتذر بسبب فارق التوقيت، حيث الساعة الآن في ريو دي جانيرو وحوالي 7:15 صباحا. لكن المدرب أطلق العديد من المواقف المهمة التي سنتابعها الآن على الشاشة. في حديث خاص لجرايد نتابع مع باكيتا لجرايد هاتفيا من البرازيل: نعم، تلقيت مكالمة هاتفية من العراق تعرض علي تدريب المنتخب. أيضا قال: تلقيت مكالمة من شخص عرف عن نفسه بأنه يتحدث نيابة عن الاتحاد العراقي لكرة القدم. لم أتلقى أي عرض رسمي حتى الآن. وقال: سعيد بالعودة إلى المنطقة من جديد. قال عنها: في حال تمت الصفقة كل مدرب يتمنى تدريب العراق صاحب الباع الطويل في المنطقة. قال: سأتواجد في دبي خلال أيام وقد ألتقي مسؤولين في الاتحاد العراقي. إذن إلى جميع المشاهدين في العراق الذين